بسم الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري وفوق عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح بيننا وبين القوم. لسه في شويه ادعيه. الله. اهلا بيكم، انا باسم هلال وده اسلام صالح. ده اسلام صالح. ده اللي هو اللي هناك ده. لا يا عم، خش دخله ثانيه. دلوقتي بقى حلقه جديده، صح؟ لازم يحصل تغيير. انت قلعت البنطلون، انا هقلع منك. اسمع بقى، تعال بقى نبدل. كت كل الكاميرات. لا خلاص، كمل عليها يلا. ما هو عشان ده بقى فيديو وده فيديو. ماشي، ايه المشكله؟ ما انا في المونتاج يا باسم، يلا. ايوه، اظبط بقى الفوكس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قبل ما تتفرج على البودكاست ده، خلينا احكي لك قصته باختصار عشان تحدد اذا كنت هتستفاد من الدقايق اللي انت هتسمع فيها البودكاست ده ولا لا. باختصار شديد جدا، انا ليا واحد صاحبي اسمه باسم، فيلم ميكر شغال في دبي. جه نزل زياره مصر اسبوع وجالي زياره في الاستوديو بتاعي، فقال لي ايه رايك الجمعه الجايه لو نيجي ونصور بودكاست؟ فقلت له الجمعه الجايه انا عندي تصوير، خليها السبت. قال لي لا، السبت انا مسافر. فطب هنعمل ايه؟ قال لي ايه رايك نحط الكاميرتين دلوقتي وتعالى كده نجرب. حطينا الكاميرتين وقعدنا اتكلمنا. يعني انا بقى احسب ان احنا قلنا كلام مهم جدا وكلام هيفيد الناس بشكل كبير جدا. ومين الناس دول؟ خليني اقول لك. اول حاجه، لو حد بيفكر يخش مجال الفيلم ميكنج، او لو حد اوريدي دخل من فتره قليله وعايز يطور نفسه او ياخد ستيبس ومش عارف الباث بتاع المجال عامل ازاي، ياخد خطوات شكلها عامل ازاي. او لو حد فوتوغرافر وعايز يعمل شيفتنج للفيديو، او لو حد عنده مشكله في التسعير ومش عارف ازاي يسعر خدماته في مصر والسوق بيمشي ازاي، وعنده مشكله في انه الخدمات اسعارها بقت مختلفه وبقى في منافسه قويه وعايز يعرف ابعاد المنافسه دي، او لو حد عايز ينقل اصلا من السوق المصري ويسافر للسوق الخليجي وخاصه السوق في دبي. كل الحاجات دي قلنا فيها نصايح بحسبها مهم جدا. بس لما بنجينا نتفرج على الاخر في الماتيريال، لقينا كل الموبقات اللي ممكن تحصل في تصوير بودكاست الحمد لله حصلت. فبقى باب النجار مخلع. يعني كاميرا الكارت الميموري بتاعها يفصل او يخلص فتقف. الكاميرا التانية البطاريه برضه بتاعتها فصلت. في كاميرا الفوكس مود ما كانش مظبوط، فالفوكس المفروض على وشي ما بقاش على وشي، بقى على ايدي. فكوارث حصلت. منتجنا البودكاست وفي الاخر بقى فيه عندنا صوت طول الوقت مسموع بشكل محترم جدا ونضيف، وعندنا على الاقل كاميرا شغاله. فلو انت مهتم بالتفاصيل اللي احنا قلناها دي وحابب تتفرج قشطه، بس ما تقعدش بقى تكتب لنا في الكومنتس ده الفوكس بيهرب اصل مش عارف ايه. احنا عم عارفين ماشي. فكان البديل، يعني انا لما حتى قلت له ايه، بس انت خلينا بقى نسجل البودكاست ده لما تنزل السنه الجايه، بس لسه هستنى السنه الجايه عقبال ما باسم ينزل. او حتى لو باسم نزل انا مش هعرف اقول الكلام ده تاني بالترتيب ده او بالتلقائيه دي، او يعني في حاجات طالعه من القلب جدا فمش عارف اقولها تاني. فمن الاخر، اللي عايز الشخص العملي اللي عايز يستفاد يتفرج على بودكاست زي ما هو هيستفاد، صوت نظيف والدنيا تمام. اللي بقى عنده مشاكل خلاص ما تتفرجش عليه. فلو انت قررت تكمل بعد المقدمه دي، انجوي واتمنى ان انت تستفاد. اهلا بيكم، انا باسم هلال ومعايا اسلام صالح. ازيك يا باسم، عامل ايه؟ ازيك حبيبي، إيه الاخبار؟ الحمد لله على سلامتك الاول. الله يسلمك. نورت مصر حبيبي الله. منوره باهلها. حبيبي. قول لنا ازاي قدرت تخش مجال الاخراج؟ بص، هو الموضوع ما بدأش طبعا كده. البداية اصلا في يعني في الاول خالص انا بدأت از فوتوغرافر. بدأت في الفوتوغرافيا الكلام ده 2011. وقعدت في الفوتوغرافي الفود والفاشن والبرودكتس مينلي يعني. كنت حاجات بسيطة جدا في الويدنج، بس مينلي كنت الباقي الفروع دي من 2011 لحد تقريبا نهاية 2013. فأنا قعدت 3 سنين از فوتوغرافر. ودي هي المرحلة التانية بقى، واللي ممكن نتكلم فيها شوية من زاوية ممكن تفيد الناس. هي فكرة العرض والطلب. دايما طول الوقت انا اصلا خريج تجارة عين شمس مبدئيا يعني. فدايما في التجارة وفي المحاسبة وفي الفاينانشال عامة، لما العرض بيزيد السعر دايما بيقل. فانا لما دخلت مجال الفوتوغرافي في 2011 كان مجال الى حد ما لسه بكر، لسه الاوردرز بتعرف تاخدها باسعار كويسه مش عارف ايه. لما وصلنا لحد نهايه 2013 دي كانت بدايه ان الكيرف بتاع الفوتوغرافي ينزل.
فبدا يبقى فيه عرض كتير، يعني عدد المصورين زاد جدا، فبدا الاسعار تنزل. فهنا انا قررت ان انا اعمل، مش هنقول شيفتنج او مش هنقول كارير شيفتنج، بس شيفتنج جوه الكارير، مش كارير شيفتنج بس شيفتنج جوه الكارير. حلو. ان انا اتحول من الفوتوغرافي اللي بقت فيها ناس كتير جدا الى الفيديوغرافي والفيلم ميكنج والدايركتنج والكلام ده كله. واللي كانت في 2013 هي بدايه نقطه الكيرف، بدايه صعود الكيرف. يعني في نهايه 2013 بدايه صعود الكيرف بتاع الفيلم ميكنج. نهايه 2013 في مصر ده بدايه نزول الكيرف بتاع الفوتوغرافي، وفي نفس الوقت بدايه صعود الكيرف بتاع الفيلم ميكنج. حلو. فانا ادركت ده، يعني شفت ده من بدري. فحبيت انا دايما ايه، انت تكون واقف في حته زحمه، لا تحب تروح تقف في حته رايقه شويه. هو ده اللي حصل، ان انا لقيت عدد الفوتوغرافرز في مصر زادوا، الموضوع بقى عرض بقى كتير، فانا عارف فاهم مدارس ان العرض لما يبقى كتير السعر هينزل. فبالتالي خدت خطوه على طول في ان انا ادرس الفيلم ميكنج. درست مع المخرج وائل عبد الله اخراج، وبعد كده درست المونتاج في المركز الثقافي الروسي، ودرست موشن جرافيك برضه في المركز الثقافي الروسي. انت درسته كاكاديمي خلاص بقى. انا ما هو بص، هو على فكره الفوتوغرافي برضه انا اصلا خريج تجاره عين شمس. لما بدات اخش الفوتوغرافي درستها اكاديمي برضه، يعني درست في معهد جوتا. معهد جوتا ده المعهد الالماني اللي في ميدان التحرير، معروف. درست الفوتوغرافي، قعدت فتره كبيره بدرس الفوتوغرافي في المعهد. وهي الدراسه الاكاديميه هي اللي بتخلي الواحد لو عنده موهبه يثقل الموهبه دي. صحيح. لكن هي مش مجرد موهبه ويلا. دلوقتي بقى الموضوع بقى مختلف شويه، مش لازم تروح تدرس في معهد او في مركز او دلوقتي مصادر التعلم بقت مفتوحه بشكل كبير جدا. الاونلاين تريننج او الاونلاين كورسز بقى. طيب الاونلاين كورسز وسهوله التعليم برضو ما خلتش فيه زياده في العرض؟ والله بص، طول الوقت احنا مجالنا فيه تغيرات، والتغيرات دي انا دايما اقول ايه، ابائنا يعني مثلا والدي ووالدك مش عارف، يعني الناس دي كانت الحياه العمليه بتتغير كل 20 30 سنه. يعني كل 20 30 سنه يحصل تغير كبير، الحكومه توقف التعيينات، مش عارف يحصل حدث يغير مجرى الحياه. فالتغيرات كانت بتحصل كل فتره كبيره جدا، 20 30 سنه. احنا النهارده بنتغير كل سنه، كل سنه المجال بتاعنا بيحصل فيه تغير كبير جدا ودخول الاي بالظبط. فمن ضمن يعني السؤال بتاعك دوت هنقيسه على اكتر من حاجه، بس هناخد الاونلاين كورسز او التريننج عامه، او توفر او بيسموها الافيلابيلتي او الوفره بتاعه المعلومات. كمثال، كل تغير خلينا نتفق ان هو بيبقى ليه جانب سيء وجانب ايجابي، يعني سلاح ذو حدين. فطبعا توفر الكورسز دي الناحيه الايجابيه بتاعتها ان هي خلت التعلم يبقى اسهل. لو حد عايز يعمل كارير شيفتنج يخش مجال التصوير، ده بقى اسهل بكتير جدا من زمان. احنا زمان كنا عشان نجيب المعلومه كان بيبقى الموضوع صعب جدا جدا. لو دخلت اونلاين ما بتلاقيش كورسز في الفوتوغرافي غير بانجلش مثلا، ما فيش محتوى عربي نهائي. انا بتكلم على فتره 2011 2012 الكلام ده، ما كانش فيه محتوى عربي بشكل كبير على الانترنت. دلوقتي بقى ده الجانب الايجابي. طب الجانب السلبي انه عدد زاد، عدد دخول الناس زادوا. فلما العدد بيزيد بيحصل بالظبط، خاصه انه انت عندك عرض وطلب وسعر، دول الثلاث محددات. العرض يزيد السعر يقل، الطلب يزيد السعر يزيد. فاحنا خلينا نقول ان في مصر الطلب ما بيزيدش، بالعكس احنا ممكن يكون قدره على الدفع بالنسبه للكلاينتس، شركات سواء في الميد في يعني الشركات المتوسطه او الشركات الصغيره او حتى الشركات الكبيره، كله على جميع المستويات بيقابل مشكله في السيوله ومشكله في البادجت. احنا كلمه لو بادجت دي كنت بتسمعها زمان في الشركات الصغيره، انت بتسمعها دلوقتي في كل الشركات. فخلينا نقول ان الطلب حتى الشركات الكبيره ده اللي عايزين نعمل حاجه لو بادجت. طب ايه السبب؟ الظروف الاقتصاديه بتاعت البلد. اوكي. فخلينا نقول ان خلاص ده بينتج عنه ان الطلب ثابت. خلينا نقول مش ان هو بيقلش، ثابت.
فلما العرض بقى بيزيد كل عدد الناس دي بتخش مجال الفوتوغرافي والفيلم ميكنج والمونتاج والايديتنج والريتاتش وكل ده. فخلاص الطلب زي ما هو والعرض زاد على طول السعر يقل. في نقطه كمان مهمه جدا يا باسم، زمان في المجال بتاع الفريلانسنج او مجال الشركات، زمان انت لما كنت تبقى جينيور لسه داخل المجال جديد سواء في شركه او خلينا نقول في شركه، انت دلوقتي فوتوغرافر جينيور او جينيور فيلم ميكر مثلا، كنت بتقعد قد ايه جينيور وفوقيك واحد سينيور؟ بتقعد 3 سنين. بالراحه يعني 3 سنين عقبال ما 3 سنين عقبال ما يحصل لك ابجريد او تترقى من جينيور لسينيور. ده ليه؟ برضو عشان ليه علاقه برضو بمصادر المعرفه ومصادر التعلم، كانت الريتم بتاعها كان بطيء. دلوقتي حرفيا انا اعرف ناس كانوا جينيور، خلينا نقيسها بالسكيلز مش بمرتب ولا ببوزيشن ولا اي حاجه، السكيلز. هم كانوا جينيور بعد 6 شهور سنه الا ما شاء الله بالتعلم والبراكتسنج والتراي اند ايرور بقى سينيور، بقى في ليفل السينيور. بس ده بيرجع لسبب ايه؟ السبب ان هو يرجع يبقى في ليفل السينيور في الوقت القصير ده؟ في كذا سبب. اول حاجه المعدات بقت اسهل. المعدات بقت، خلينا ناخد بند الصوت او بند الاضاءه كسامبل. انا فاكر في 2011 و12 و13 و14 و15 و16 انا كنت عشان اخد صوت نظيف كنت بجيب السنهايزر النيك مايك الفردتين الوايرلس واركبه على الزوم، وليكن مثلا زوم اتش 5، كان ساعتها الزوم اتش 6 لسه نازل او لسه نزلش حتى، وهيدفون وبتاع واقعد اظبط الصوت بشكل يعني، او اجيب بوم. ده كان الموضوع كبير. السيت اب كان مكلف وكان محتاج اكسبيرينس عاليه جدا. دلوقتي انت لابس ايه؟ مايك بالظبط، دي جي اي، عملنا له سيت اب تيك، شغلنا خلاص هو بيرك على نفسه. انت السينهايزر ما كانش بيرك على نفسه، كان بيرك على الزوم بالظبط، ولازم تظبط الجين بتاع الاثنين وتوصل للاثنين يعني في وقت في السيت. دلوقتي انت دوست على زر الباور، عملت حاجه ثانيه، انت في اختيارين، تفعل النويز كانسليشن يا تسيبه من غير مش مدفع، مفيش حاجه تاني. بقى يعتبر لو كوست وفي نفس الوقت سريع وعملي واسهل بالظبط. ما بقتش محتاج مهندس صوت او فني صوت عنده خبرات جباره عشان يشتغل. الاضاءه برضو احنا كنا زمان بنشتغل بالاري الكيلو او ال 600 او ال 600 الهيلوجين ده بالظبط، تحط الكالك على والجيلاتينات او عايز تلون فتحط جيلاتينات. كان زمان برضه لما كنت بنزل مساعد مخرج كنت بشوف الحاجات دي بالظبط. ده انت كنت معايا في اعلانات كتيره كنا بنتبهدل يعني. كنا لسه كان معانا الدناكي الحمراء 800 واط، وبعدين اتلغت خالص دلوقتي. الدناكي ده كنا عشان نحركها من مكان لمكان كنت لازم تستنى ربع ساعه عشان اللمبه تبرد، صح كده؟ صحيح. والموضوع كان وعشان تغير الكلفن كان موضوع معقد، مفيش يعني كلفن بقى 2700 ست بقى انت كنت تحط بقى الجيلاتينات وشباب. طيب دلوقتي انت معاك بقى هيد الظريف الجميل الصغنون اللي سهل بقى على الناس الار جي بي اللي بالريموت اهو، اللي معاك بالريموت ده تخليه اصفر ابيض، تخليه بنفسجي مش عارف ايه، تعالي الاضاءه تنزلها وتحركه، مش محتاج تستنى اللمبه تبرد. فالتولز اول سبب انت سالتني سؤال ليه ده ايه السبب في انه العرض يزيد، الناس كلها احنا كنا بنتكلم عن المنافسه. المنافسه تزيد، المنافسه زادت ليه؟ يبقى سبب اولاني سهوله استخدام المعدات بالظبط. وكان المعدات انا مثلا العدسه 85 دي زمان كانت عامله ازاي؟ بس 85 دي كانت قد كده، دلوقتي ال 85 دي بقت قد كده، نفس نظام الكمبيوتر دلوقتي واللابتوب بالظبط. ال 5 دي مارك 4 دي كانت كبيره، دلوقتي الميرورلس الحاجات صغرت، المايك حاجات كانت كبيره، المايك بقى دلوقتي قد كده، بطاريه وكارت ميموري جواه فيه ومش عارف ايه. فاول سبب سهوله استخدام المعدات. تاني سبب الافيلابيلتي بتاعت المعلومات بقى. زي ما بقول لك احنا زمان عشان نتعلم كنا نروح ندرس في معهد، نروح ندرس في مركز. دلوقتي انت ممكن تخش يوتيوب شانل تقعد، لو حد فضى نفسه شهر 30 يوم كل يوم بيقعد 3-4 ساعات من يومه بيتفرج على فيديوهات يوتيوب، هيبقى جبار في اي مجال بقى. السبب التالت فكره الترند، يعني شغلانه الفيلم ميكر او المخرج او حتى الفوتوغرافر
بقى ليها شيء من الوجاهه الاجتماعيه. يعني انت لو تعرف حد قريبك مخرج او كده، فده بيتبص له بصه ايه، بصت وجاهها يعني. بالظبط، يعني ده مخرج وبتاع. سبب رابع ان الوظيفه بتديك حريه ماليه، حريه وقتيه في الوقت. تشتغل وقت ما تحب، مش وقت ما تحب، مش عارف ايه. تعرف الحريه دي حاجه يعني ايه، سكسي جدا دي حاجه مغريه جدا. بيدور عليها الشباب دلوقتي، بيدور على الحريه. بسبب كده هم بيسيبوا الشغل وبيدوروا على الفريلانس. بس انا وقت ما كنت بدي كورسات، كانت في ناس معايا في كليه هندسه او وخريجين هندسه، يعني مهندس وبيعمل كارير شيفتنج للتصوير علشان مساله الوقت، الحريه نفسه والحريه بالظبط. اسلام، لو سالتك ايه هي الشغلانه او الجوبايه زي ما بنقول اللي هي نقلتك من حته لحته تانية؟ بص، انا في يعني في مشواري المهني ما عنديش الحاجه اللي عملت بومينج جامد قوي فنقلتني نقله كبيره قوي. انا يعني الخطوات الى حد ما ثابته في صعود، الحمد لله اللهم لك الحمد، وثابته. وكل فتره بيجي عمل يوم عامل بس كده ايه، مسمع سنه ونمشي تاني ومسمع سنة. ما عنديش بقى الحاجه اللي عملت بيك جامد جدا فنقلت اسلام نقله، لا، ما ده ما حصلش. يعني الاستمراريه هي وده انا بشوفه شيء كويس، شيء ايجابي. يعني انا شايف برضو ان انا بوافقك في الموضوع ده، لان الاستمراريه هي النجاح. يعني انت كده بتقول ان مفيش نجاح من يوم وليله، النجاح محتاج وقت وسهر واستمراريه. خد بالك الموضوع ده مرتبط بشيء عشان برضو الناس تستفاد من اللي احنا بنقوله. ان الموضوع ده مرتبط ب الكلاينت وخوفه على فلوسه. هتقول لي ازاي؟ انت بتعمل بروجكت، حجم بروجكت قد كده، اوكي، وماشي عمال تعمل بروجكتس كلها قد كده. مفيش حد هيجي يديك بروجكت قد كده مره واحده، بالظبط، هيخاف. صح. لا، ممكن انت ماشي بتعمل بروجكت قد كده، حد يطلب منك بروجكت قد كده، فيبقى الريسك ايه، قليل في الملموم. فخلاص قمت انت كملت على الليفل بتاع حجم البروجكت اللي قد كده. يجي بعد حبه حد يطلب منك بروجكت قد كده، برضو مش حدش هيطلب منك ده مره واحده. يعني انا فاكر انا خلاص انا بصور بكاميرا واحده في البدايه خالص 2016 و2015، بصور بكاميرا واحده. يجي كلاينت يقول لك ايه، على فكره في 2015 و2016 لما كلاينت يقول لك عايز اصور بمالتي كاميرا، ده كده بادجت فيجي حد يقول لك انا عايز اصور بكاميرتين، ده يلا بقى انا اظبط له الدنيا، فعملت ده. جيت مثلا في 2017 او 2018 انا فاكر الدكتور اسمه الدكتور محمد رحيم قال احنا عايزين نأجر فيلا ببسين ونصور ب3 كاميرات ونجيب درون. لو انت بتسأل عن نقله، هي دي كانت نقله. انا فاكر كويس جدا البروجكت ده. انا تقريبا عملته بزيرو بروفيت، عملته من غير مكسب. انت عملت البروجكت عشان اطلع انط من حجم البروجكت اللي انا معتاد عليه واللي الناس معتاده ان الاسلام بيعمله، اطلع الحته اللي فوقيها. فلازم كان مش يكاد يكون معدوم، بس انا كسبت مكسب معنوي ان انا عملت براندنج لنفسي. صورت الاول مره ب3 كاميرات، هو كان حوار بين 2 دكتور وحد. صورت ب3 كاميرات ودرون وبصور في فيلا. ولا كنت لوحدك؟ لا كرو كبير بقى. وكان انا فاكر قلت بقى يعني لان الناس ما تعرفش ان انت كنت شغال برضو وان مان كرو في الاول. كنت مخرج وما زلت انا ما زلت بس انا فاكر ان انا كان عندي بروفيت في البروجكت. انت عارف انا من زمان ما بجيبش مدير انتاج، انا بمسك اداره الانتاج البروجكت بتاعي بالظبط. فانا كان عندي بروفيت في البروجكت، وانا بحط البنود على الورق كفاينانشال يعني. بس انا البروفيت ده انا فاكر كويس، انا قعدت احط حاجات اصلا الكلاينت ولا يفهمها ولا يعرفها ولا عايزها ولا طلبها، انا قعدت اجيبها عشان خاطر اعلى بالليفل. فانا فاكر مثلا رحت اجرت شاريو بانسر حلو 8 متر، مش عارف هناخد بان كده وبتاع بشاريو. اصلا الكلاينت اول ما شافه قال لي ايه القطر ده ولا ايه القضيب اللي انت حاطه ده، مش عارف انت عارف الشاريو ايوه حاطط قضيب ارتر ليه عملت؟ قلت له فانا كنت بحط من البروفيت بتاعي في بنود في معدات وكيوبنز مش عارف عشان اعلي البروجكت بتاعي، عشان بعد كده اعرف اخد بروجكت في نفس الحجم. ده الحمد لله اللي حصل، وده اللي بنصح بيه اي حد.
ان انت ممكن تبقى ماشي كده، عايز تطلع هنا، الطلعه دي بروجكت اكبر، ما تفكرش ان انت هتكسب اكتر، لا انت ممكن ما تكسبش خالص اصلا، بس عشان تكسب ان انت نطيت، تكسب ان انت طلعت سلمه. حلو. هنا نقدر نقول ان الشغل بتاع الشباب او الشغل بتاع المصورين او المخرجين او المجال الابداعي ساعات ممكن يكون بدون بروفيت، ولكن في غرض خفي، وهو ان انت بتحسن من شغلك والشغل بتاعك، او بتعمل نقلة في حياتك المهنية، او بتخش مجال تاني. خليني اديك مثال، انت ويدنج فوتوغرافر، جالك شغلانه فود فوتوغرافي او برودكتس، ماشي، وانت ما اشتغلتش برودكتس قبل كده، فممكن تاخد الشغلانه بسعر قليل من غير بروفيت، بس عشان خاطر يبقى عندك بورتفوليو في الحته دي. يعني خليني اقول لك ان هنا معظم المصورين او المصورين التوب يعني بيفضلوا ان هم يكونوا متخصصين، فمش بيدوروا ان هو ينقل من مجال لمجال. فده اللي انا لاحظته في السوق برضو يعني. احنا ساعات بنعمل حاجات بنعمل بيها شغل في مجالات تانية، ولكن اذا انت هتنقل للمجال ده، اما لو بتنقل في حاجه، فاكتر حاجه استثماريه اللي زي اللي انت عملتها، اللي انت نقلت من مخرج بتشتغل وان مان كرو، وجبت فريق وجبت مدير تصوير وصورت باتنين كاميرا ودرون. دي كانت من الحاجات بس خليني اقول لك على حاجه برضه مهمه، نصيحه يعني، انا مش مع ان واحد يبقى ويدنج فوتوغرافر بس، واحد تاني برودكت فوتوغرافر بس، واحد تالت فود فوتوغرافر بس. مش دلوقتي في مصر انت محتاج تبقى مالتي تاسكر، بتعمل كذا حاجه. هديك مثال واحد وسبب. لو انت ويدنج فوتوغرافر، مش الويدنج فوتوغرافي في مصر سيزونابل، يعني في مواسم، بيجي في الشتاء انت بتنام ليلنا في الفانلة في الشتاء لا. طيب فانت لو ما بتعرفش تشتغل برودكتس في الشتاء مثلا، او برو او فود او وات ايفر، او ايفنتس كفرنج، ما انت هتريح بالظبط. طب ليه؟ انا مش مع فكره انت قلت ايه، المصور التوب بيفضل ماسك في حته. كلام واقعي على ارض الواقع، انا مش شايف ده صح. التوب بيعرف يعمل كذا حاجه. انا هقولها لك من يعني عشان دي طالما انت فتحت النقاش ده، انا هقولها لك من حته تانية، من حته تسويقيه شويه. يعني انت لو جيت قلت ان انا مصور مثلا فود، وانا ابتديت اشتغل على الفود، فانا محتاج ان انا اطور من شغلي في الفود، وطول ما انا بطور من شغلي انا بيزيد عدد الكلاينت بتاعه الفود، فبتعرف في المجال بتاع الفود، فشغلي في الفود بيغطي اصلا وقتي بعد كده قدام، ان انا خلاص بقيت اتخصص في الفود. ليه بقى؟ لان التطور صعب انك تتطور في مجالين مختلفين. مش مختلفين قوي يعني. انا من الناس اتعرضت للموضوع دوت، واشتغلت تصوير فوتوغرافي، واشتغلت في مصور فوتو وفيديو، وطبعا انت عارف ان الفوتو وماركتينج وكل الكلام ده. طبعا كان صعب جدا جدا ان انت تتطور في كل الحاجات ديت بالكيرف العالي، او ان انت تعمل الحاجات دي كلها في وقت واحد. صح. او ان حتى يعني لو جالك كل يوم كلاينت، لو انت عندك كل يوم كلاينت مثلا نقول، او كل يومين كلاينت، والكلاينت ده طالب منك شغل تصوير فود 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 فود، فانت السكيلز بتاعتك في الفود بتطير، والبيرسونال براندنج بتاعك بيعدي، والبورتفوليو بتاعك بيعدي. صحيح. فديت من الحاجات اللي بس السؤال بقى، الفود بيفضل يعني ثابت شغله مطلوب على مدار السنه بكل الفصول بشكل ثابت؟ حلو السؤال. الفود موجود على طول، بس لان كل يوم ناس هتتصور، اللي بيعمل يفتح مطعم جديد ممكن يفتح في اي وقت، فبرضه موجود. انا شايف ان الشغل ازيد في الصيف مثلا، في طبعا مواسم، في حاجات في وقت اوقات بتزيد، بس مش بتموت يعني. مش هيجي فتره مش هتلاقي، لا مفيش. وطالما انت اصلا عندك اوريدي داتابيز من الكلاينت بتاعت المطاعم، فخلاص انت هتعدي يعني. حلو جدا. فده من الحاجات اللي احنا ممكن اتكلمنا فيها من موضوع التخصص. ماشي. تعالى نشوف بقى طب عايز برضو اضيف نقطه في حته يعني انا ناجح برايك في السوق. المحطات، احنا هنتكلم في اعلانك ناجح ديت، ما الذي يجعل اعلانا ناجحا برايك في السوق المصري، ولا دي مش حاجه مهمه؟ وعايز اقول المحطات. المحطات ايه؟ عايز اضيف محطه كمان. ماشي، بس محطه ايه؟ في نفس السؤال انت سأله. ايه المحطه يعني؟ اللي هو اعمال منوره وبتاع. طب ماشي يعني. بعد كده بقى بتروح لحته مثلا ان انا عايز ابقى مخرج اعلانات. طيب انا اشتغلت في البدايه از وان مان كرو، يعني انا مخرج الاعلان وانا مصور الاعلان وانا اللي بنور وانا باخد صوت. طيب عايز بعد كده يجي لي يوم جاي لي اعلان مثلا زي اعلان عيد الام بتاع معامل رويال لاب، او اعلان مغسله موفنبيك،
او مثلا اعلان انت كنت معايا فيه بتاع الاس واي اس اللي هو الانجليش كورسز. بالظبط. لكن من اوائل الحاجات اللي انا نزلتها معاك ايام ما كنت تحت التدريب. ده الكلام ده 2019 بدايه كان يعني كنت لسه انا بدرس في تقريبا ثالثه اعلام، شهر 7 2019 او شهر 8 2019 كنت تقريبا في ثالثه اعلام انا. فبيجي لك اعلان. طيب الاعلان ده بقى لما بيجي لك حاجه كبيره، لا ببقى خلاص بقى انا مخرج اعلانات، فهجيب مدير تصوير، كان معانا عسكر ساعتها لو انت فاكر. ايوه. هجيب مثلا باسم مصور، هجيب حد صوت، هجيب حد اضاءه، وابتدي الموضوع يبقى مور بروفيشنال. فبرضو النطه دي انت بتقعد تاخدها يعني ايه سلمه سلمه. لكن صدقني انا ما شفتش في العادي حد حصل له النقله الكبيره قوي دي مره واحده. بالظبط. يعني مثلا خلينا اقول لك مثال واحد انا في حياتي كلها اعرفه، هشام عفيفي مثلا. هشام عفيفي كان حد كرييتيف، كونتنت كريتور، بيكتب اعلانات. مره واحده مثلا قال للشركه انا هخرج الاعلان ده، كان اول مره يخرج. بس اسلام دي نقطه كبيره اهي، بس هل دي بتحصل على طول؟ خالص. بس هشام عفيفي كان ممهد الموضوع. هشام عفيفي كان عامل البرنامج بتاعه، كان بس في الاخراج ما اشتغلتش مثلا مصور الاول، ولا مثلا مساعد مخرج، ولا بعد كده راح لمخرج مساعد مخرج اول، بعد كده راح لمخرج. ما حصلش التسلسل الطبيعي، كانت قفزه كبيره. حلو. فهل ده بيحصل؟ هل ده الكومن؟ خالص. ازيك يا اسلام؟ الحمد لله. ازيك يا ياسر؟ هل انتهى عصر التصوير بالكاميرا؟ بص خلينا نقول ان الموبايل عمره ما هيكون بديل للكاميرا، لكن هو اضاف نوع جديد من التصوير. بمعنى ايه؟ زمان من 5 6 7 سنين اي حد كان عايز يصور اي نوع من انواع الكونتنت كان قدامه اوبشن وحيد هو الكاميرا. دلوقتي بقى في انواع كونتنت ينفع ان انت تصورها بالموبايل، فيديوهات اليو جي سي، حد بيعمل كونتنت بسيط في البيت عنده بالموبايل برضو الكلام ده. يعني الموبايل غطى جزء من اللي كان بيغطيه الكاميرا، لكن ستيل اي شركة كبيرة بتستهدف كلاس A عايزة تاخد الكريديبيليتي بتاعت الكلاينت بتاعها، لازم تعمل برودكشن بحجم كبير، تجيب بقى ارت دايركتور ومخرج ودي او بي ويصور بكاميرات سينما وعدسات سينما ويعمل اضاءه ظريفه، ده علشان الايمج يبريزنت نفسه للكلاينت ان هو في الكلاس A. فمثلا هديك مثال، عارف انا كنت بصور لشركه عقارات كبيره قوي من كام اسبوع كده. بالكاميرا ولا بالموبايل؟ بالكاميرا. فبعدين لقيتهم واخدين الاوت دور في شوارع رئيسيه وبكميات كبيره جدا في منطقه انا ساكن فيها، يعني في الحي بتاعي. فبتكلم مع مدير التسويق بقول له يعني الحاجات دي غاليه ولا ايه؟ انا مش عارف اسعار الاوت دور دلوقتي عامله ازاي. قال لي ارقام بمئات الملايين. فقلت له طب انا ساكن في المنطقه دي وبعدي على اليوفط دي كلها، ببقى سايق ما ببصش عليها على فكره. فكار او اي بقى وكريتيرن اون انفستمنت، هل شايف الار او اي بتاع اليوفط دي يتناسب مع البادجت اللي انت حاطه؟ فقال لي ساعتها كلمه هنسحبها، القاعده دي هنسحبها على فكره التليفون والكاميرا. قال لي احنا شركه كبيره بنبيع وحدات غاليه، الوحده عندنا مثلا ب5 مليون ب6 مليون وات ايفر يعني. فعشان الراجل يجي يحط لك مثلا 2 مليون 3 مليون ديبوزيت او مش ديبوزيت يعني كدفعه اولى، هو لازما يبقى فيه كريديبيليتي، لازما يقتنع انت شركه كبيره. فمش هيقتنع انت شركه كبيره غير لما تاخد الاوت دورز اللي في الشارع الكبيره دي، عشان خاطر يصدق ان انت مش شركه صغيره وهتاخد تلم فلوس من الناس وتجري. نفس الفكره برضو في التصوير بالبرودكشن الكبير، بالكاميرات، بالاضاءات، بالعدسات السينما، بالحاجات دي كلها. الشركات الكبيره لسه محتاجه تقول للكلاينت خلي بالك انا كلاس ايه، انا ببيع لك منتج لاكجري، حاجه هتدفع فيها فلوس كبيره، مش هينفع يروح يصورها بالتليفون. فملخص التليفون غطى جزء، لكن ستيل الكاميرات والبرودكشن الكبير لسه بيغطي جزء. الكاميرات ما يقدرش تكون ليه بديل. اسلام، بما انك فيلم ميكر، ايه هي المهارات اللي المفروض تكون عند الفيلم ميكر ولازم يكتسبها في الوقت الحالي؟ بص خليني اقول لك انه في طريقين في الاجابه على السؤال ده، او اختيارين، كل شخص لازم يختار طريق منهم. في شخص لازم او ممكن يختار طريقه تخصص، يعني مثلا يبقى مونتير، اوكي، هيبقى دي او بي، هيبقى مخرج.
فده لازم يتقن المهاره بتاعه الشغلانه بتاعته بنسبه 100%. بالظبط، يبقى عنده 100% من المعلومات. ولكن يبقى عنده 10% من الحاجات التانية. يعني المونتير لازم يبقى عنده 10 20% تصوير، 10 20% اخراج، 10 20% صوت، وهكذا. ده طريق. الطريق التاني اللي انا دايما بنصح بيه في البدايه ان انت تبقى تشتغل وان مان كرو. وان مان كرو هتجين اكسبيرينس كبيره جدا في كل المجالات. هتجين اكسبيرينس في الاضاءه، في الصوت، في التصوير، في الاخراج، في المونتاج، في الحاجات دي كلها. وعايز بعد كده بقى لما يبقى عندك بروجكتس كبيره تبقى انت مخرج بس او مونتير بس، وتجيب باقي فريق العمل يبدا ان هو يطور من نفسه بقى عن طريق الوان مان كرو. بالظبط. ففي الحاله دي لا، مش هينفع بقى 10 20% تصوير. لا انت لازم تكون على الاقل 70 80% في كله. 70% 70 80% تصوير، مونتاج، اخراج. عندك يعني الحد الادنى 70 80% من كل المهارات. ده علشان يتقال عنه فيلم ميكر. فيلم ميكر بيشتغل وان مان كرو. خلينا نتكلم عن الدرون. هل استخدمت الدرون قبل كده في التصوير؟ وهل ليه تأثير؟ انت عارف الدرون الكوست بتاعه عالية، فهل ليه فعلا تأثير على الفيديو؟ بص لا شك ان الشوت او الكادر بتاع الدرون بيأد فاليو رهيبة للعمل اللي انت بتعمله. بيبقى عامل زي الكريزة اللي بتحطها على التورته. يعني انا ممكن اعمل تورتايه حلوة يعني شكلها حلو، وفي الاخر احط 5% 3% من الشطات بدرون. طبعا بتفرق بشكل كبير جدا. بس لان الفيديو ده هينزل على الانترنت وهيشوفوا ناس كتير في بلاد مختلفة، لازم ننوه ان في بلاد مش ليجال ان انت تستخدم درون غير من شركات معينه. اكيد طبعا، زي في مصر. شركات كتيره جدا. في فانت لو عايز درون فانت هتروح للشركه اللي بتصور بدرون. لكن انا صورت في الكويت بدرون، طبعا صورت في الامارات بدرون. طبعا الدنيا مفتوحه هناك خالص، انت بتاخد بس. الامارات برضو دلوقتي خد بالك الوضع مش سهل زي الاول في الدرون. انا ليها اماكن معينه وفي ابلكيشن حلو. اماكن معينه دي عشان ما تروحش عن الريد زونز، عن المطارات، الكلام ده كلها. بتطلع لايسنس ب 500 درهم. حاليا دلوقتي اعتقد ان هي رجعت تاني. يعني كان الاول كانت وقفت وبعد كده رجعت بليميت، وشويه دلوقتي ابتدى الموضوع يتفتح شويه. بس الموضوع ستيل ليجل، ليه تقدر ان انت تصور بالظبط، ما يبقاش فيه مساءله قانونيه. لكن في مصر الموضوع لا مختلف. لازم يبقى فيه تصريح، ولازم يبقى فيه شركه هي اللي معاها التصريحات، وموضوع مقنن شويه. لكن لو بتتكلمي من ناحيه فنيه، الدرون رهيب. طب ايه هي الكومن ميستيك اللي الناس بتقع فيها لما بيجيبوا درون؟ بص انا دلوقتي جبت درون بكوست عاليه في البادجت بتاعتي. بند درون بكوست عاليه، فعارف انت بنسميها بلغه السوق بيبقى عايز يحلب البند. يعني ايه يحلب البند؟ يعني بند الدرون ده مكلفني، فهقعد اصور بدرون كتير قوي شطات ليها لازمه ومالهاش لازمه، فياخد بقى واقعد احط حاجات هي لو اتصورت بكادر عادي هتبقى 4 ساعات تصوير زي بس انا عايز اقول يا جماعه انا معايا درون. كل شويه في الفيديو يا جدعان انا مصور بدرون اهو، بص انا جامد. وانت كل اللي عايزه شوت واحد او شوتين. الدرون ده عامل زي الكريز. ينفع التورته تبقى كلها كريز؟ لا طبعا مش حلو. التورته بتتبني مثلا 5 6 ادوار، وبيجيب كريزايه حلوه واحده في الاخر تحطها في الاخر تك صح. تكمل المشهد. هو الدرون عامل كده، تحط 2 3% 5% بكتير قوي من اجمالي مده الشوتات تحطها بدرون. بس الناس عشان جايبها بكوست عاليه فبقى ايه. هنا احب انوه هنا لنقطه ان لازم العميل يكون عنده ثقه في المخرج بتاعه، علشان هو عارف هيوظف الشوتس بتاعته ازاي وهيستخدم الماتيريال ازاي. بالظبط يكون سايب له الموضوع. يعني رئيسين بنسبه 80% رئيسين في الماركت بتغرق. الكلاينت لما بيبقى الفيلم ميكر بيديله اوبشن الدرون بيقول له بكذا، بيبقى مش عايزها تنزل بقى، عايزها طول الوقت هي بتلف بتلف ال4 ساعات. ليه بقى؟ اسلام انا عارف انك اشتغلت فتره في الامارات، وطبعا معظم شغلك كان في مصر، وانا برضو كان عندي خبره في شغل في الامارات الفتره الاخيره. يمكن انا ما اختلطتش بالسوق المصري قد كده، فكنت عايز اعرف خلينا نعرف كلنا ايه الفرق ما بين سوق العمل في الامارات وسوق العمل في مصر بالنسبه للمجال بتاع الفيلم ميكنج. والله في اختلافات كتيره جدا ما بين سوق العمل في الخليج عامه وتحديدا الامارات، وبين سوق العمل في مصر. ودي خلينا ندردش فيها مع بعض، لان انت اكيد عندك اراء ممكن تكمل الاراء اللي انا ممكن اقولها. فلو مسكنا مثلا من حيث تفضيل الكلاينت بيفضل انهي فيلم ميكر او ايجنسي او مخرج مثلا هيشتغل معاه. لو بنتكلم هنا في مصر فعنصر الشهرة
مهم، لكن عنصر الكفاءه ستيل مهم جدا. هناك بقى بيتدخل عناصر تانية مختلفه خالص، زي جنسيه الفيلم ميكر ده. اوكي. يعني ممكن يبقى حد مصري بكفاءه معينه، بس في حد تاني لبناني او فرنسي كفاءه اقل بكتير وخبرات اقل بكتير. لا، هناك الكلاينت الخليجي او في الامارات يحب يجيب الفرنسي، يحب يجيب اللبناني. فيها شيء من المنظره شويه ان انا جاي قد انت قاعد مبصر يعني هناك. لا يا بابا مش كده خالص طبعا. نقول ايه؟ عايزين نحصل على هو الصح حلوه وكل حاجه، بس الصراحه ساعات بتودي لورا. خلاص ماشي، مش هنخم يعني. لكن في مثلا في برضه حاجه تانية. انت هنا في مصر بتنافس مصريين بيتعاملوا بنفس عمله بلدك وبيصرفوا بنفس العمله، يعني فاهم قصدي؟ بالظبط. فانت الكوست بتاعه العيشه بتاعتك اصلا في مصر الى حد ما بينك وبين المنافس هي واحده. بالظبط. يعني الجنسيات مثلا بتاعه شرق اسيا مثلا مختلفه عن المصريين. هو ممكن بيعيش في لايف ستايل كوست اقل، ممكن يقعد هو وزمايله عدد معين في غرفه او اوضه مشتركه. ممكن لما يجي يحول الدرهم الاماراتي لعملته هو بتديله يعني قيمه اكبر. بص، هو انت في مصر بتتنافس مع مجموعه مصريين شبهك الى حد كبير، متعلمين تعليم قريب جدا من بعضه، فانت المنافسه قريبه جدا في مصر. الامارات سوق انترناشونال، سوق متعدد الجنسيات. مظبوط. فانت بتنافس اللبناني وبتنافس الفرنسي وبتنافس الهندي بثقافته وتعليمه ومستوى تعليمه ومستوى اجتماعي بتاعه، فكل ده بيبقى فيه منافسه اشرس شويه في طيب في تنصح ايه لو حد طالع من مصر ورايح الامارات شغل، خلينا نقول في نفس المجال بتاعنا؟ اللي بيخرج دلوقتي من مصر عشان نروح مثلا الامارات او حتى السوق السعودي الواعد دلوقتي، بيبقى فيه تو اوبشنز. يا اما هيروح ان هو هيشارك حد او هيفتح ايجنسي او حتى هيشتغل بالرخصه اللي هي الفريلانسنج، ده اوبشن. وفي الاوبشن التاني ان هو يشتغل في شركه. مظبوط. لو حد هيشتغل في شركه، انا النصيحه الاولى ما تحولش الرقم السالري من مصري من درهم لمصري فتقول انا هاخد 50,000 هاخد 40,000. ده مش صحيح. انت في الاخر هتأجر سكن بدرهم، هتاكل وتشرب بدرهم، هتدفع فاتوره الانترنت والتليفون بالدرهم. انت مسافه ما رحت هناك هو انت خلاص لازم ان انت تتعود ان انت تتعامل بعمله البلد اللي انت رايحها. الفلوس اللي هتتبقى فقط هي دي اللي ممكن تحولها لمصري الصافي. خلينا نتكلم بالنسبه للشغل نفسه تكنيكال. هل انا كواحد خارج من مصر اكون اعد نفسي ازاي قبل ما اروح السوق الاماراتي؟ اول حاجه لازم يبقى عندك لغه، لان انت هتتعامل مع جنسيات مختلفه، فلازم الانجليش عندك يكون كويس جدا. حلو. لازم الانجليش في الامارات او في اي بلد خارج مصر هو من اساسيات التعامل. بالظبط. لازم تبقى انت عارف وتقرا كويس عن ثقافه الغير بقى اللي انت رايح تتعامل معاه. الثقافه دي مهمه جدا، تفرق في اللبس. انت رايح انترفيو ممكن تلبس ايه الحاجات اللي ممكن ما تلبسهاش. هي حلو جدا ان احنا ناخدها من ناحيه الثقافه، بس انا لو قلت لي من ناحيه الثقافه هنا في جنسيات مختلفه جدا. فهناك الثقافه بتكون مش ثقافه بلد كل شخص، هي ثقافه بلد كامله موجود فيها مجموعه من الجنسيات. فانت في الاول وفي الاخر بتروح على ثقافه البلد اللي انت رايح عليه. لازم تقرا عن او تبحث او تسمع فيديوهات عن قانون البلد اللي انت رايحها، مختلف تماما. تماما. ده شيء بالظبط. هتقول لي طب ايه علاقه ده بالتصوير؟ لا، مختلف تماما. اولا هديك 3-4 امثله سريعه جدا جدا. التصوير في الاماكن العامه في الخليج او في الامارات تحديدا ممكن يكون اسهل من مصر، لكن بشرط انت لو صورت شخص. يعني هنا بقى العكس في مصر، انت لو ماشي في مصر ولقيت طفل صغير ممكن تصوره صوره وبتاع تتبسط مش عارف ايه، تنزلها على النت الدنيا كلها تتبسط مش عارف ايه. في الامارات الموضوع ده ممكن يدخلك في سين وجيم. في سين وجيم على طول. عشان كده بدون انت تاخد موافقته مش عارف ايه. الدرون هنا الليجل، هناك ليجل. ففي اختلاف شويه في القوانين. في حاجه مهمه جدا احنا المفروض ننبه عليها، وهي المهارات بتاعه الشخص اللي طالع.
علشان لما تخش في سوق العمل تقدر ان انت تنافس. انت بتنافس دولي بقى، انت بتنافس بالظبط. انت مش بتلعب في الدوري المحلي اللي هو هتقابل غزل المحله وهتقابل اسمنت اسيوط، لا انت كده في كاس العالم بالظبط. انت بتقابل بقى الفطاحله. انا دايما بقول ان دبي دي بيحصل فيها فلتريشن من كل الدول، كل الدول بتنتخب افضل من عندها عشان تطلع اللي يقدر يستمر في البلد ديت فعلا هو شخص اشتغل على نفسه واجتهد على نفسه، رغم صعوبة المعيشة. برضو المعيشة في الإمارات مش رخيصة، ولكن سبحان الله يعني انت طالما طالع وعندك نية بالاجتهاد الأمور بتتيسر يعني. صحيح. خد بالك برضو انا في حته عايز اسالك عليها، المعلومه اللي برضو اللي عندي ان مستوى الكريديبيليتي او الثقه ما بين الكلاينت وما بين مقدم الخدمه في الخليج بشكل عام وفي الامارات اقل بكتير من مصر. طب ده بيفرق ايه مع اللي شغال في شغلتنا؟ انت في هنا في مصر لو انت عندك ايجنسي ميديا برودكشن او انت فيلم ميكر او انت فوتوغرافر، انت ممكن تعمل كامبين على السوشيال ميديا تجيب كلاينتس. اوكي. هناك لا، مش بيثق قوي في اللي ما يعرفوش، لازم يبقى فيه ريكومنديشن، وورد اوف ماوث، الكلام ده. فانت احتكاكك بقى تكلمنا على الحته دي اكتر لك الموضوع ده، بما ان عندي شركه ماركتنج في الامارات بقى لي 4 سنين موجود في البلد. طبعا الورد اوف ماوث حاجه لازم كلنا عارفين كده، سواء كان هنا او في اي بلد تانية. بس هناك هي من اهم الحاجات. طب تاثيرها مضاعف طبعا، لان انت بتتعامل مع كلاينت في الورد اوف ماوث، خلاص انت بترتقي شويه بالكلاينت بتاعك، فدي من الحاجات المهمه. مش كانت بترتقي بس تكسب ثقته اكتر. عمليه التسويق في الامارات هي محتاجه منك يكون عندك رخصه. يعني انت هنا في مصر ممكن تشتغل بدون رخصه، لكن هناك لازم يكون عندك رخصه عشان يبقى عندك الكريديبيليتي ديت او عندك السوشيال بروف ده. لازم تكون اشتغلت، عندك شغل كويس، بورتفوليو قوي، عندك خبره البلد، لان خبره البلد برضو يعتد بيها. عمليه التسويق الكامبينز على السوشيال ميديا والتسويق التقليدي والغير تقليدي بالعكس، هناك الامارات هي اصلا بلد السوشيال ميديا يعني. فالتسويق او السوشيال ميديا بيجيبوا لك كلاينتس وبتتعامل معاهم، ولكن لازم تعرف ازاي تجيب الكلاينت، لان الكلاينت بيختلف، فانت لازم تدرس البيزنس بتاعك. الكلاينت بيختلف عن مصر عن الامارات. الامارات هو شخص هو اوريدي عنده 100 شركه شغالين ولا مليون شركه شغالين في الماركتنج، ففي التصوير عنده مليون واحد شغال في التصوير، فهو اوريدي اتعامل مع فئات مختلفه وطبقات مختلفه. فانت المفروض تنافس بسوق العمل بالمهارات اللي عندك، زي دي اللي اكدنا عليها في الاول، مهارات مهمه، خبره البلد عشان تقدر تتعامل مع ايه، مع اللي قدامك. فالموضوع هياخد منك وقت طبعا، فاي حد نازل رايح الامارات حتى لو هو سوبر هيرو هياخد منه وقت لحد ما يتسيستم على الموضوع ده، لحد ما يكون الخبرات فلازم يدي لنفسه الاسم والبيرسونال براند، اسمه وخبراته واسمه. طبعا قلت نقطه مهمه جدا، دي كلها بتيجي مع الوقت يعني، بتاعت خبره البلد. فعلا انا قابلت كتير في الكويت وفي الامارات، مثلا بقعد مع كلاينت بوري له شغلي، بوري له مثلا مطعم، شغل المطعم، فيقول لي ما صورتش حاجه هنا في الكويت فود. اقول له طب ما ده اكل وده اكل انا بقى تصوير واحد. انا بقول لك عايز حاجه ليها علاقه برضه بخبره البلد، دي مهمه فعلا. لازم خبره. حتى اول سؤال انا نزلت كتير شغل، وكل اول سؤال تقريبا كنت بتساله انت بالك في بلد قد ايه؟ يعني ده من الحاجات اللي اتسالتها كتير جدا. معظمنا هناك مغتربين، فالسؤال ده بيتكرر دايما يعني. اسلام، انا مبسوط النهارده ان احنا اتكلمنا عن مواضيع تخص السوشيال ميديا وتخص الاخراج والاعلانات. حابب ان احنا يكون لنا لقاءات تانية نستفيد من خبرتك في مجال ولو في حاجه ما اتكلمناش عنها ممكن الناس تشاركنا في الكومنتس، تكتب بالظبط. يا ريت لو في اي حاجه ما اتكلمناش عنها مثلاً، او اي حد عنده اسئله يا ريت يبعت لنا او يكتبها، واكيد يعني الناس تستغل. انت ما شاء الله 4 سنين في الامارات، انا كان ليا عندي تجربتين. فتحت شركه في 2019 في الامارات، وبعد كده عملت شت داون بكورونا، وبعد كده رحت فاكر انا موضوع الشركه دي، بروح وباجي از فريلانسر على فترات هناك. وانت عندك خبره ما شاء الله 4 سنين، فحد عايز عنده اي سؤال في حته الجلف ماركت او سوق الخليج عامه او دبي بالتحديد، اعتقد ان هو هيلاقي بالظبط. فاي حد عنده اي سؤال
يا ريت يا جماعه تسيبوا لنا في الكومنتس، وان شاء الله هنرد عليه في فيديوهات تانية. شكرا لكم.